مساء العافية والجمال عليكم متابعاتي الحلوات. اليوم الفيديو من الغرفة، طبعا الساعة 4:00، وهذا حال غرفتي ومالي خلق والله، ما اعرف شبيه. بطيت قلت خلنا نعوف الغرفة غرفة، بس ما مستحيل بنات، مستحيل انام وادخل للغرفة وهي هيك مكركبة. طبعا بنات هاي الشغلات إيليا يلعب بيهن، مو يشيلون اخوته فيظل يجرجر. انا دائما زوجي يقول لي شيليهن من الميز، شيليهن من الميز. بنات اشيل وين اخليهن؟ يعني وين اخليهن؟ تعرفون المكياج والعطور وهاي السوالف هي اصلا تنحط على الميز، يعني وين اخليهن؟ فما اعرف والله، لا انطر الامور اشيلهن يعني من وراء ايليا. هذا العطر كاسرة، الحمراء مفلشها، والله العطورة كلها كاسرة على القزاز. نوبان مو خايفة على العطورة، اخاف انه هو يتعور بيهن. المهم بنات مدا اعزل بيها، شوفوا حتى اقلام مدري شنو، وأنا غلست والله، جيت ما انظفها بس قلت لا يلا ساساكي انطلق، صار لي حماس وقمت. شوف رجعت كل شغلاتي بمكانه. شوف هذا يشيل من هذا الميز يخلي هذا الميز. من بعدها خليت ابني شال البردات بنات، كافي خلينا نغير، مو نفس البردات يومية. طبعا بنات من تشترون الحاجة انتو مثلي لو بس اني نحط الحاجة شوف احطها الله حلوة بنات، ماكو اسبوع اسبوع الثاني راسا عيني تملها، ما اعرف ليش والله. مرات اقول لزوجي، اقول له تدري بودي كل شيء اغير، كل شيء بودي اغيره، يعني هاي الغرفة حتى الغرفة بدي يكون دقمة ترم غيرت كل شيء، ما اعرف بسرعة عيني تمل الشيء. بداية اخليه لو حلو ومرتب وجديد وهاي، ماكو اسبوع اسبوع ثاني راسا بدي اشيله. المهم بنات هنا نقعت قمصان الجهال بمي حار وقاصر وزاهي، وراح اغسلهن بنات. طلعن يلمعن لمع بنات، الغسالة ما تنظف الابيض، لا تقولوا لي اكو غسالة تنظف البياضات، ابد ما تنظفن. فانا البياض ما غسله بالغسالة، يعني ملابس الجهال مال المدرسة، وحتى ملابس ايليا، اذا عنده بياض هسه، خصوصا هسه دشاديش عنده بنات. ترى ايليا صار زلمة ويلبس دشاديش، اي مو عبالكم ايليا صغير، لا لا لا، صار عنده 3 دشاديش بيض، وهماتين يلبسهن وخليهن له، ما اغسلهن بالغسالة. مرات اذا التيشيرت بنات مالكم علاقة بالصوت البرة، اني لين غرفتي تعرفون جهة الشارع، وهسه الدنيا غروب، في صوت يعني اطفال. المهم، شوف بنات حطيت البردات المارونية عندي، هاي ماتين النزلة بنات، احب انسق النزلة والبردة، لا تقولوا لي قديمة ما اعرف شنو هذا موديل راح، ما احب، اتخبل من بردة شكل ونزلة شكل وفرشة شكل. طبعا هسه انا شلت الفراش، بس ما احب البردة والنزلة، حتى لو مثلا قريب اللون اي، بس مثل ما احط بردة مثلا هسه احط بردة مارونية ونزلة زرقاء ما احبها، او مثلا غير لون، او لا لا لا، يعني مثلا خليه مقارب إليه. شوف بنات وهنا بهيج شكل صارت الغرفة. والله بنات بالغرفة على الصيف مراد تعديلات وترتيبات، وردة أبيعها وما حد يشتريها. شايفة لكم هيج وحدة ملت الغرفة أريد أبيعها. أنا كل شي ماله لعبانة، حتى روحي من كل شي. مرات تجيني أوقات يبوي بنات تهمت لي أقفل على كل شي. المهم الحمد لله والشكر، ما طول الله مطينا صحة وعافية. شوف بنات لهنا ينتهي فيديو، يلا حبايبي اشوفكم خير، باي باي.